السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مع سناء، نهار جديد وفيديو جديد. جات توجد معكم الخرشف او القناريه باللحم، كتجي اكثر من رائعة. غتابعوني على من الاول حتى الاخير. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم بارك وصلى على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كما كتشوفوا اخواتاتي، كنبداو نقيو الخرشف هو الاول. كما كتعرفوا الخرشف كنبغيو نقيوه ننظفوه بالحامض باش ما كيكحالش لينا. كنحيدوا ليه دوك العواد ديالو الاولين ونحيدوا ليه الجناب ديالو، عاد كنبداو نقيو فيه وكنعصروا عليه الحامض مزيان على هذا الشكل. انا راه نقيته كله، حيدت منه داكشي الاول وغنخليه عاد ندوز نوجد اللحم. كما كتشوفوا اخواتاتي، عندي هنا اللحم، نتوما ديروا الكمية اللي بغيتو اللي متوفرة عندكم وعلى حساب العائلة. المهم اخواتاتي، درت اللحم في الطنجره ونقطع عليه البصله على هذا الشكل. دابا هذه هي الوقيته ديال الخرشف، كيجي رائع ولذيذ وصحي. كنوجدوه كيجي زوين بالحامض مصير والزيتون، كيجي لذيذ تبارك الله ما شاء الله. غتابعوني عليه اليوم اخواتاتي على هذا الشكل. صافي نتوما ديروا الكمية ديال البصله اللي بغيتو. نعم ايوا صافي اخواتاتي، كنكملوا البصله في التقطاع. نتوما قطعوها كيف ما بغيتو، انا قطعتها غير عشوائية. المهم على هذا الشكل. صافي اخواتاتي، وكندوز ندير التوابل. كندير راس معلقه ديال الابزار، راس معلقه ديال الخرقوم، راس معلقه ديال السكينجبير، شوية الملحة. كما كتشوفوا راه كلشي واضح قدامكم اخواتاتي. صافي وشوية زيت البلدية وشوية زيت لوسيور. وكنديروا اخواتاتي الطنجره كتشحر مزيان حتى كتعلك. راه اللحم كيبغي يتشحر مزيان. كندير شوية، نضيف شوية الملحة. صافي وكندير الثومه وكنخلي الطنجره تشحر مزيان. راه شعلت عليها دابا البوطه. صافي ودابا خليت الطنجره كتشحر، درت واحد القبطه ديال القزبر ومعدنوس. دابا غندوز نكمل الخرشف في التنقية. كنعصر عليه الحامض وكنحكو حيت باش ما يكحالش. كتعرفوا الخرشف راه كيكحال. صافي كتبقاي تنقي وتعصر عليه الحامض على هذا الشكل اخواتاتي. كنقيه، كنحيد منه دوك الخيوطه ديالو. صافي اخواتاتي كنقيه، كنبقى نقية حتى كنكمل الكمية ديال الخرشف كاملة اللي عندي. صافي اخواتاتي كما كتشوفوا كنقيوه من ديك الجلدة ديالو. راه نتوما عارفين البنات كيفاش كتنقيو الخرشف. ايوا الله يرحمنا اخواتاتي بالشتيوه. شكون صبات عندكم البنات الشتا اليوم؟ تبارك الله صبات الشتا البارح في الليل واليوم الصباح صبات عندنا الشتيوه. ايوا والله يجيبها لينا على قد النفع يا ربي. كما كتشوفوا اخواتاتي راني نقيت الخرشف كامل وكنعصر عليه الحامض، كيبقى كما في اللون ديالو ما كيكحالش كما كتشوفوا اخواتاتي. صافي وهذه هي الوقيته ديال الخرشف، كيجي رائع مع اللحم. واي خضرة كتجي في الوقت ديالها في الموسم ديالها خاصنا ناكلوها، كتكون فيها الفيتامينات وكيكونوا فيها الفوائد زوينة. صافي كما شفتوا اخواتاتي راه نقيته مزيان وعصرت عليه الحامض مزيان. صافي دابا حيت هذا بلدي، هذا راه خرشف بلدي. غادا ندير عليه اخواتاتي، نخوي عليه المطيب باش تحيد منه شوية المروره. راني دقتو لقيتو فيه واحد شوية المروره، قلت غنطيب الماء ونخويه عليه بلا ما نسلقو، تحيد منه غير شوية ديال ديك المروره. صافي ونصفيه ونغسلو مزيان، عاد نرميه على اللحم. كما كتشوفوا راه طيبت الماء خواتاتي وخويت عليه الماء طيب، بحال اللي كتحيد منه غير ديك شوية المروره. صافي ونصفيه. صافي شفتوا خواتاتي ملي كديروا ليه الحامض راه ما كيمشيش ليه اللون ديالو، كيبقى في نفس اللون. ولا ما نقيتيهش بالحامض وعصرتي عليه الحامض كيكحال الخرشف، بحالو بحال القوق. حتى القوق حتى هو ملي كنكونوا كنقيوه ضروري خصنا نديروا ليه الحامض باش كيبقى اللون ديالو خضر وما كيتبدلش ليه اللون دغيا، كيكحال هو الخرشف ولا القوق نفس الفصيله. صافي اخواتاتي كما كتشوفوا اللحم راه تشحر مزيان على هذا الشكل. صافي بعد ما كتشحر اللحم كنضيفوا عليه اخواتاتي الماء طايب وكنسدوا عليه شوية يطيب غير واحد 5 دقائق. صافي عاد كنديروا عليه الخرشف، حيت الخرشف حتى هو كيهز الطياب اخواتاتي. صافي كنخليوه بعد ما الخرشف خويت عليه الماء طايب، خليته واحد 10 دقائق. غادا نصفيه من الماء ونغسلو مزيان، عاد نضيف الخرشف على اللحم. صافي بعد ما سديت على الكوكوط شوية وغسلت الخرشف مزيان، دابا خواتاتي غادا نضيف عليه اللحم، نضيف عليه الخرشف. صافي عاد نعاود نسد عليه يطيب مزيان حتاني. وهانتوما معايا خواتاتي، واللي وصلت حتى لهنا فضلا وليس امرا تدخل تشترك عندي في القناة، واللي مشتركة تخلي لي شي commentaire زوين. التعاليق ديالكم كاملة كنقراها البنات، الله يجازيكم بالخير وشكرا لكم بزاف بزاف. البنات جدادات مرحبا بكم والف مرحبا، كدعموا اختكم سناء الله يجازيكم بالخير. والبنات القدامات راه الدار داركم، ما تحتاجوش الترحيب. ايوا صافي اخواتاتي بعد ما درت الخرشف كنضيف عليه الماء طايب اللي غيطيب فيها اخواتاتي. عاد نسد عليه الكوكوط. ديروا لي اخواتاتي الماء الكافي اللي غيقدو في الطياب، حيت هو كيهز شوية الطياب. صافي اخواتاتي راه حتى كيتغطى الخرشف شوية بالماء، كنضيف عليه واحد القبضة ديال الربيع، وكنضيف عليه طرف ديال الحامض مصير. الخرشف كيبغي الحامض والزيتون، انا ما توفرش ليا الزيتون، عكست البنات نخرج نجيبو، قلت صافي بلاش ما نديرو. صافي كما كتشوفوا اخواتاتي الخرشف هو هذا طاب ما شاء الله بحال الزبدة، نقدمه معكم بالصحة والراحة. هذا هو الخرشف ديالي، كيجي رائع ما شاء الله وجا لذيذ. بالصحة والراحة، مع السلامة، الى فيديو القادم ان شاء الله.